سلام بنوتات، كي درتي ولاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وتكونوا على خير وبخير. ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله في القناه. اليوم كما شفتيو احنا جالسين فرحانين بسوالفنا. غادي يكون فيديو جديد على داكشي اللي فايته قدمت لكم. انا بغيت كنقطع شعري في الدار وبغيت نشارك معكم الطريقه اللي كندير. كل مره كندير كوب، وهاد المره قطعت التقطيعه مع لا فرانش وبغيت نشاركها معكم ونشارك معكم التجربه ديالي وتشوفوا معايا نتوما الريزولطا كي غادي تصدق، بحكم ان هاد لاكوب اول مره غادي نديرها. مهم كبدايه غسلت شعري، شفتو شويه بالفوطه. استعملت هاد السيروم ديال ادفانس تكنيك ديال افون. كناخذو ب35 درهم. زوين. انا شعري كيتخبل لي بزاف على حساب عندي الزغبه رقيقه بزاف، ماشي واقفه ولكن رقيقه لدرجه ان داكشي ديال التخبل غريب عندي. وهذا السيروم هو اللي كينفعني. المهم لكل بنت عندها هذا المشكل كنصحها بهذا السيروم هذا. وإلا نتوما عاوتاني تستعملوا شي سيروم عندكم نفس نوعيه الشعر ديالي، ما تنسوش تخليو لي السميه ديال السيروم في لي كومونتير. من بعد نسرح شعري. هانتوما كتشوفوا كيفاش شعري كيتخبل بلا قياس. وباش هاد لاكوب تكون هي هذيك، كيخصنا ضروري نشفوه بالسشوار. على حساب حنايا ماشي بروفيسيونيل. على قلت الله اكبر. واحد السيده كتبت لي واحد الكومونتير قالت لي دائما كتكوني كديري لنا الصوت كيكون الاذان. ها انت اختي، هو عاوتاني الاذان راه ماشي تنديرها بالعاد. صافي هنايا نشفت شعري. انا كما كتشوفوا هذه هي الطبيعه ديال شعري، ما دوزت له لا بالمشطه لا حتى شي حاجه. هكا غير انا كيتنفخ لي وكيتخبل. صافي ملي كندير ديك السيروم هذا مزيان تيتسرح لي واحد شويه. هنا وريتكم الطول ديال شعري قداش يكون وقداش غادي يولي ان شاء الله. كناخذوا المشطه هكا رقيقه، كنقسمو على جوج شعر على جوج بحال هنديرو كرينات. خصنا نمشيو مع الخط نيشان وغادي نجمعو. غادي تحاولوا انكم تبقاو تسرحوا، ما تخليوش الشعر مكلكع بالداخل هكا. عرفتي راني نصاوب هنا وكنقول يا حفظ يا ستر يمشي يخرج لي شي عجب، حيت انا ماشي شي واحد كيصاوب حدايا ديراكت، ولا انا هذا دومين ديالي نهائيا. انا غير كنقطع شعري كيطول لي دغيا، يعني كتعجبني التقطيعه ديال يدي وكنقطع لخوتي. صافي داكشي اللي كندير. هنايا درت ديك لاستيك في الجهه اللي على القياس اللي انا باغيه. وهذاك المقص حتى هو د الخياطه ما تدي شي عليه. وهذيك اخت راجلي كتقول لي لا ما تقطعيش، كنقول لها لا غادي نقطع ان شاء الله، غير كوني هانيه. صافي بعد شي مرات كنحتاجو نديرو ميزاجور ديال المراه هي تتقطع شعرها. صافي انا هنايا قطعته وكنقول لها راني غادي نزيد نقطع شي شويه، وما خلاتنيش نقطع شعري بخاطري. كتقول لي لا ما تقطعيهش. المهم هكا عاود زدت نقصت من واحد شويه وغادي نزيد نقطعو. صافي هذا هو القياس اللي خليت فيه. ويمكن نقدر مع الوقت يمكن نزيد نقص من واحد شويه بشويه. كنزعموش في مره، حيت لقيتو انه جاني مزيان. نقدر نزيد نقص من واحد شويه، حيت ما عمري ما جربت هاد لاكوب ديال كاغي. دابا غادي ناخذ المقص بهذه الطريقه. هذا المقص ديال الخياطه، ما عرفتش قلتها لكم ولا لا، ديال الفصاله حتى هو صلحناه غير ديباناج. غادي ناخذ المقص بهذه الطريقه وغادي نبقى كنتكتك هكا من التحت. غير باش بحال اللي كيخفف من التحت واحد شويه ولا شي حاجه. المهم هادشي شفتو في الفيديو. وانايا ملي كنشوف شي فيديو هكا فيه تقطع الشعر صافي كنزعم. فايته دايره كاغي بلونجونط راسي، كنقطع ايفيلي راسي. دابا هاد المره درت كاغي. ودابا غادي تبقاو تتحدقوا هكا الا بانت لكم شي بليصه ماشي بحال هكا عينكم ميزانكم مع الشعر كيكون مطلق. ونسيت ما قلت لكمش، الا كانت شي وحده بحال دابا مثلا الشعير ديالها كيرلي هكا مكريبي ولا هذا، والزغبه كتكون هذا، حاولوا انكم تطلقوه يجي مطلوق الشعر، باش ماشي نتوما تقطعوه وهو يقفز وما تعرفوش الطول اللي درتيه.
حيت حنا ماشي بروفيسيونيل كنصاوبو غير في الدار. دونك نديرو حنايا وما يكونش فازك الشعر، حيت الشعر كتنقص منه 45% من كيكون فازك على الحقيقه. انا هنا غادي نقطع حتى لا فرونش. هاد لا فرونش كوريه، تجي بالتدريجات، كتقطع على 3 المراحل. كتحاولوا هكا كتشدوا الخصله الاولى، كتاخذوا طريف من هاد الجهه وطريف من هاد الجهه، وتديروا مثلث بهذا الشكل كما كتشوفوا في الفيديو. وكتقطعوا وكتجبدوا هكا بيدكم وكتقطعوا على من تحت النيف. انا درت كتر شويه حيت ما بغيتهاش تجيني قصيره بزاف، خفت تمشي تقفز لي ولا شي حاجه وما نعرفش نتحكم فيها، اللهم سلامه ولا ندامه. وغادي تزيدوا الجزء الثاني. الجزء الثاني كيتقطع من تحت الشنافه التحتانيه، من تحت الشنافه. انا كلشي زدت شويه شويه شويه. والنورمال ديالها اللي كيديروا وحده تحت النيف وحده من تحت الشنافه، والثالثه كما غادي تشوفوا من تحت اللحيه اولا من تحت الذقن ديالنا. كتجي الطرف الثالث كنقطعوه. اهم حاجه في هاد لا فرونش هو انك تقطعوا قد من هاد الجهه لهاد الجهه، باش ماشي تصدق هاد البلاصه عندكم فيها لا فرونش اكثر من هاد البلاصه اولا العكس. المهم خذوا وقتكم في سيباراسيون. المهم بغيت نقول لكم بلي انا هاد لاكوب هادي خداتش مني نهائيا الوقت. عاد انا حيت كنصور وكنشوف في المرايه وكيخصني نشوف التليفون وهذا. 4 ساعة كنت مقطعه شعري محدقاه مصاوبه لا فرونش، والتصواب ديالو عاوتاني ما خداليش حتى هو بزاف الوقت، شي 5 دقائق. كنت يعني ثلث ساعه تكوني ناضيه. وحتى ما تمشي الى كاين الكوافور اللي تكون يدو تخلي شعري طوال، وكاين اللي لا. المهم الا تقبلوا على لاكوب راه انا بعدا عجبتني وجاتني زوينه بالنسبه ليا. هنايا باش ما غاديش تبقى عندنا لا فرونش فيها 3 ديال الطريفات، كتجيب هكا بحال اللي باينه انها 3 ديال الدريجات. غادي نشدوا المقص بهذه الطريقه طوليه، وكتبقاو كتحاولوا تجمعوا ما بين الجزء الاول والثاني والثالث بهذه الطريقه هذه. تثبتوا المقص مايل وكتقطعوا غير شويه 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 حتى ما كيبقاش ديك الفرق باين هكا باللي راه لا فرونش تقطعت على 3 د المرات، باش كتجينا مزيانه. وعاوتاني نفس القضيه غادي نديرها للجهه الاخرى. الجهه الاخرى جاتني شويه صعيبه. الا كان شي حد معكم في الدار زعما تقدروا تثقوا فيه انه يقيس لكم في شعركم وعارفينه ما غاديش يقرجوا لكم، تقدروا ديك الساعه يصاوبوا لكم. انا في التالي صوبتها راسي صافي، عرفت لها الطريقه وصوبتها راسي حتى هي جات مزيانه. ايوا صافي هكا غادي نكونوا قطعنا الشعير وصاوبنا صوبنا لا بتيت ماش. انا با مال دو فوا كنمشي نصاوب لا بتيت ماش ماشي لا بتيت لا فرونش، كنمشي نصاوبها عند كوافوره وما ما كتعجبنيش التصويبه ديالها، ما كيخرجوليش داكشي اللي في دماغي. انا هادي هي لا فورم اللي كنت باغيه في لا فرونش. مباشره دابا غادي ندوز نصاوبها بالبلاك. واحسن حاجه ما تديروا لهاد لاكوب هادو هما لي بوكل. مره يفرح بنادم براسو. صافي انا هكا غادي نصاوب لي بوكل بهاد البلاك هادي حيت عندي كتتروله، وغادي نرجع معكم تشوفوا النتيجه النهائيه. ايوا هذه هي النتيجه النهائيه اللي خرجنا بها. صراحه حمقاتني لاكوب، عجباتني بزاف مع ديك لي بوكل لتحت. كنقول نقدر نزيد نقص منها ان شاء الله من بعد. لا فرونش جاتني حتى هي زوينه وعجباتني. نتمنى نتوما شوفوا الشعر قداش رجع، راه نقص واحد شويه. وهذه لا فرونش انا كنوريها لكم، ما بقاش باين باللي راه مقسوم على 3، كيبان بحال اللي صاوبتو في شي صالون ولا شي حاجه. هذه فكره واحده اخرى كيفاش تقدروا تلقوا شعيركم. انا كيعجبني هكا ندير له بوندو ولا باندا ولا شي حاجه، حتى هو هكا كيجي زوين وكيعطيك واحد لاج اقل. المهم كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني بلا لايك ديالكم وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وتخليو لي كومونتير زوين.